نصائح للحفاظ على النباتات التي تم تسقيها بإفراط. من المثير للدهشة أن الإفراط في ري النباتات أكثر شيوعًا من تحت الماء. كثير من الناس يفرطون في ري النباتات وهذا يتسبب في موت النباتات. لذا، كيف يمكنك معرفة ما إذا كان النبات قد غمرته المياه؟ المياه الزائدة بالنظر إلى كيفية إجراء الصيانة للنباتات. كيفية استعادة النباتات بعد الإفراط في الري. عندما تسقى النباتات كثيرا، لا يمكنها تبادل الغازات أو امتصاص العناصر الغذائية، بما في ذلك الأكسجين. لهذا السبب عليك توخي الحذر الشديد عند سقي النباتات. لذا، كيف يمكنك معرفة ما إذا كان النبات قد غمرته المياه؟ مفرط في الماء. كيف تعتني بالنباتات؟ كيفية استعادة النباتات بعد الإفراط في الري. إليك الأساليب التي حددناها لك. كيف يمكنك معرفة ما إذا كانت النبتة غارقة في الماء؟ أبق النبات بعيدا عن المنطقة المشمسة واسحبه إلى الظل. يمكن حتى أن تسقى النباتات بنفسها عندما تتعرض للكثير من أشعة الشمس. إذا كانت أوراق نباتك خضراء فاتحة أو صفراء، فهذه علامة على الإفراط في الري. إذا كانت البراعم التي تعطيها بنية وليست خضراء، فهذه علامة مماثلة. افحص قاع الإناء. إذا لم تكن هناك فتحات تصريف، فمن المحتمل أن النبات يعاني من مشكلة الإفراط في الري لأن الماء الزائد يبقى في الأصيص ويخنق الجذور. لحفظ النبات، تحتاج إلى شراء وعاء جديد به ثقوب. لون التربة مهم. إذا كانت تربة النبات خضراء، فإن الطحالب تنمو في كمية كبيرة من الماء. في مثل هذه الحالة، تحتاج إلى شراء تربة جديدة. إذا كانت نبتتك ذابلة ولم تنبت على الإطلاق، فهذه علامات على أن النبات بدأ يموت من الإفراط في الري. احتفظ بالنبات في الظل. تصبح الأجزاء العلوية من النباتات التي يتم إعطاؤها الماء بكميات كبيرة مجففة. عند هذه النقطة النبات سوف يجف بشكل أبطأ، لكن إبقاء نباتك في الظل سيمنعه من الإجهاد الشديد. اضغط على جوانب الأصيص لتنعيم الجذور. اضغط على جوانب الإناء لمحاولة فك جذور النبات من الجانبين. امسك الجزء العلوي من التربة أو النبات برفق واسحبه من الوعاء. نصائح للحفاظ على النباتات التي تم تسقيها بإفراط. اترك النبات خارج الأصيص لمدة نصف يوم قبل إعادة زراعة النبات. اترك النبات خارج الإناء لبضع ساعات أو نصف يوم قبل إعادة تسميته. في هذه الحالة، ضع النبات على رف الفرن. ستسمح هذه الطريقة للهواء بتجفيف الجذور لفترة من الوقت. انتبه لما إذا كانت الجذور بنية. تذكر أن الجذور الصحية ستكون بيضاء. احصل على إناء زهور جديد به فتحات تصريف. ضع بعض الحصى أو الغطاء النباتي في القاع لمنح النبات مساحة أكبر لتصريف المياه. لا تنسوا شراء الأواني التي بها فتحات تصريف. قم بإزالة التربة المغطاة بالطحالب من النبات، مع الحرص على عدم إتلاف جذور النبات. تخلص من هذه التربة حتى لا يتم إعادة استخدامها. حدد ما إذا كانت الجذور بها تسوس نشط. إذا بدأت الجذور تشم وتتعفن وتحولت إلى شيء يشبه السماد، يجب أن تقطع تلك الأجزاء من الجذر قبل إعادة الزرع. قطع أي أجزاء مريضة أو متعفنة في هذه المرحلة بالتأكيد. ضع النبات في الوعاء الجديد واملأ المناطق حول الجذور بتربة جديدة. بلل الأوراق إذا كانت شديدة الحرارة في الخارج. ستساعد هذه الطريقة الأوراق في الحصول على بعض الماء دون الإفراط في ري التربة. نصائح للحفاظ على النباتات التي تم تسقيها بإفراط. انتظر حتى يجف الجزء العلوي من التربة. انتظر حتى يجف الجزء العلوي من التربة ثم اسقها برفق. ضع حصيرة وعاء تحت القدر لتصريف المياه الزائدة. كيفية استعادة النباتات بعد الإفراط في الري. سقي النبات فقط عندما يكون سطح التربة جافا.
لا تنتظر حتى تجف التربة تماما، فقد يتسبب ذلك في إصابة النبات بالصدمة. تأكد من اختبار السطح قبل كل سقاية، ولا تقم بإضافة السماد حتى ترى برعما جديدا على النبات. يجب أن يكون نظام الجذر صحيا لامتصاص هذه العناصر الغذائية. أيضا، يمكن أن يحرق السماد الجذور غير الصحية. بعد أن يعطي النبات براعما صالحا للأكل، قم بتخصيبه مرتين على التوالي أثناء الري. ستساعد هذه الطريقة النبات على تناول المزيد من العناصر الغذائية مع تحسينه. أخيرا، قم بتسميد كل 7 إلى 10 ري بعد شفاء النبات بالكامل. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك ومشاركته مع أصدقائك وتعليق تشجيعا لنا لكي نستمر بنشر المزيد.